لابارتمون اللي كرينا. غادي نوري لكم من هنا لواحد شويه كيبان واحد ديجا عيان فيه الجوع، وغادي دابا نمشيو نشوفو شي بلاصه ناكلو فيها. ما عرفتش شنو غادي ناكلو صراحه، دونك غادي نوريكم اشنو غادي ناكلو من بعد. نمشي نقاد شويه مون فيزاج ومن بعد هذا كتسمعوا ماما كتقول، من بعد غادي نوريكم يعني فين غادي نمشيو اشنو غادي ناكلو. à plus tard. سلام بنات، دابا حنا وصلنا للريستوران، يعني البلاصه اللي غادي نفطرو فيها. دابا غادي نوريكم الفطور شنو فيه. شوفوا المنظر شحال زوين. كاين اوتشاكوي هنا فين فطرنا، وهنا فين كاين الواد كما وريتكم. هنا كاين القهوه بزاف، الواحد يقدر يفطر كيديروا فطور زوين، و سا ديبون كيكون يعني الثمن مناسب. دابا حنا في الجامع، دابا ما عرفتش فين غادي نمشيو صراحه. غنشوف اما غادي نتغدى شي حاجه ولا ما عرفتش، نمشيو نتسراو شي بلاصه. دونك من هنا تما نقول لكم باي باي. صباح الخير بنات، اليوم نهارنا الثالث صباح، يعني ما تسول. ماما كانت باغا تفطر في الدار، دونك اول مره مشيت للسوبر مارشي في تركيا. شرينا يعني داكشي باش كنفطروا نورمالمون، خبز فرماج تخرويق. لا انصح به لانه كتجمع لك الموان وخاصك تنوضي توصل لهم، وفي الاخر راه نفس الثمن ديال القهوه هو نفس الثمن ديال داكشي اللي كتمشي تشريه في الزنقه. دابا غادي نوريكم الدار، نوريكم الكوزينه، ابخي غنشد لكم الدخله ونوريكم بيت. صراحه اللي بغا يجي لاسطنبول احسن حاجه يعني ممكن تشدي اما لوطيل ولا بغيتي تشدي اير بي ام بي، ولكن صراحه هاد الاير بي ام بي زوين وكتحسي به مريح جدا، كتحسي براسك بحال دارك، بحال جالسه في داركم. حنايا ساكن حدا الكالاتا تاور، يعني كتنزلي على رجليك كتلقاي الكالاتا تاور قدامك، دونك كلشي قريب ليك، الترام قريب ليك، الطاكسي قريب، يعني اللي بغا يتحرك يمشي لشي بلاصه. يعني احسن حاجه هي تسكنوا في سونتر فيل. لا بغيتو تعرفوا فين جات البلاصه نخلي لكم يعني لادريس ديالها. الدريه اللي كتعامل ظريفه بزاف لواحد الدرجه ما كتصورش، كتجي مزيان لونجلي. هادشي اللي كاين. دابا غادي نوريكم الدار. المهم بحال هكا كتكونوا طالعين، هادو هما الدرجات، هذا هو لا ميزون. نوريكم تفتحي الباب، كتدخلي كتلقاي هاد الدخله اللي هنايا هكا، هذا هو المريح الصغيور. دونك على يدك اليسار كتلقاي الكوزينه، فيها جميع المعدات، فيها ثلاجه، فران اللي بغى يطيب. الحاجه زوينه اللي عندهم ما عندهمش شارجم في البيت. حنا في الالمان كيديروا لك شارجم واحد كيقول لك يلا باي باي. تخرجي من هنايا كتلقاي هنا واحد البيت صغير واعر. شوفوا هنا كتلقاي حتى فيه لي جاكيت ولا مثلا ديال مصلوح وداكشي. طابخي كتلقاي هنايا طواليت، دوش، طواليت. هادي انا كاين فاطي ما دوشت البارح، دونك حتى زيد نشف. قبالته كاين واحد البيت ها هو هنايا صغيور. هذه كانت دايره هي ناموسيه، حنا حيدنا الفراش ودرتها بحال هكا ديفانو. هنا كاين واحد الزريبيه في الارض. هاد الثروات وشيتو من هنايا. المهم هنا كاين الشرجم، شوفوا الشرجم ياك مزيان. هنا الماريوات كيحطوا لك الفاطي، يعني كاع داكشي اللي خاصك. كانت خاصك شي حاجه كتعيط لها تقول عليها. هذا هو البيت الثالث، انا نوري لكم. دابا انايا يلا ساليت اش نلبس. درت هاد القبعه اللي كتشوفوا، هاد المونطو هو اللي لبست حكي الحلول
كنت كنجمع حوايجي. Minute you walked into the room, I couldn't help but smile at you, noticing things I never did before. Kept it to myself. دابا غادي نمشي عندهم، هما ديجا خرجوا، غادي نمشي عندهم وغادي نوريكم البلاصه اللي غادي نمشيو لها. دونك من هنا شي شويه. باي باي. Baby, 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 you driving me wild, you driving me so crazy. Got me acting out, got me trying to stay so. صباح الخير بنات. اليوم فقنا الصباح وفيقتني ماما مبكره. اليوم غادي نمشيو للبازار. ماما خاصها تقدا شي حوايج فما، دونك غادي نوريكم البازار كيفاش كيكون عامر. البارح ما صورتش داكشي اللي كلينا، يعني حطيته في الانستغرام حيت الكاميرا ديالي كانت طفات دوماج. دونك اليوم شارجيتها دابا الصباح، كنتمنى تبقى شاده معايا وغادي نوريكم يعني البازار شنو نتقداو، شنو كيكون فيه اون جينيرال، فين كاين. نوريكم اليوم اللبسه ديالي. غادي نوريكم البنات حنا فين ساكنين. تبان لكم هاد الكالاطا تاور هنايا، واش تبان؟ تسناي صافي بحال هكا. هادي حنا ساكنين تمايا، هاديك هي البلاصه اللي حنا ساكنين فيها. دونك حنا اليوم تحركنا على رجلينا، لا طاكسي لا مترو. الجو واعر يعني بزاف الجو زوين. دونك ملي نوصل للسوق غادي نوري لكم كيفاش داير. سلام بنات، حنا مشينا تقدينا، دابا حنا جينا البلاصه اللي غادي ناكلو فيها. غادي نوريكم اشنو خدينا باش غادي ناكلو. هذا ماشي اول مره كنجيو ليه، دونك غادي نوريكم اشنو كيحطوا. بروبليم دي كلشي بلوف في راس بودي شوف يو فيلم لعبه. سمعتوني كنخدم التركيه ديالي. مبروك عليا. انا نوريكم بعد ملي جينا الماكله. وشو؟ شوف شكرا والله تكون زوينة. كاين سايبول مزيان حفظ الله. انا كنتي باغا ديري فاكونس زوينه ماشي. صباح الخير. دابا حنا لبسنا وغادي نمشيو نفطرو، وراها غادي نمشيو للمول حيت حنا باغا نشري واحد الحوايج. دونك انا غنوريكم اليوم اش لبست كيما ديما. كنتمنى زعما يكون كيبان لكم داكشي مزيان. دونك هاد الكو كولو بحال هكا، عنده هاد الفريفيرات هنايا بحال هكا هنايا الكول. وهاد الصايه هادي سميتها زوينه، كتكون انيقه جدا بحال هكا. غادي نلبس كبوطي وغادي نمشيو باش نشوفوا اشنو غادي ناكلو اليوم الصباح. سلام. دابا حنا فطرنا، تسناو نفكو السيواتشي. اوكي دابا حنا فطرنا واول مره غنشدو المترو.
دابا غنشرح لكم البلان. ما حنايا بقينا شحال وحنا كنقراو فيه باش نفهمو. المهم ديك البلاصه الخضر اللي كتبان لكم عافاك من المظله، هذا هو اللي غنشدو يعني ياك. هذه اللي بالاحمر هي المحبه اللي فيها حنايا. هذه اللي فين باغي نوصلو. برافو هكاك. هذه ملي كتشوفي شوفي كل محبه كيقول لك كيوصل ليه، كيوصل لها ام واحد ام واحد جوج و تي واحد. I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running. يلا وصلنا للمول، ومن بعد حناختي بعد شي واحد الحانوت باش نشري حوايج. دونك حنا غادي نمشيو وغادي نشوفو فين خاصنا نمشيو الى بلاصه باش نشوفو هاد الحانوت فين جا. مالك حزينه عيانه حنان؟ قربي لنا طبسيلك نشوفو طبسيلك شنو عندك فيه، اش كتاكلي؟ كتاكلي الحوت؟ دونك انا غنقول لكم واش بنين، سمحوا لينا. المهم انا غنقول لكم دابا واش انا الطبسيل بنين. حنان الطبسيل كنتي اختي بنين؟ المهم عندي فيه شلاضه، واحد كباله زوينه كتبان صغيره انتريسون. دا شلاضه اليوم اخر نهار، دونك ما بغاتش تقدم بازار، بغات تقدم الفرواج الزيتون كاع داكشي اللي كتباع. كنتمنى كاميرا ما تطفاش، غادي نصور لكم داكشي اللي كيكون اكثرته في البازار اللي الواحد ممكن يشريه. ما اكلتش دونك غنشوفو فين نمشيو نفطرو. كنتمنى هاد النهار يدوز زوين، يعني يدوز ترونكيل، حيت فيا الناس رجع للدار. خصنا نجمعو الحوايج، خاصني نشري واحد لافاليز حيت كثرت الحوايج. خليكم معايا باش نوريكم البازار. Got me thinking about you, and I'm thinking about all the things that we used to do. Thoughts are coming in a wave, so I'll say it to your face. Better only tell the truth. Yeah, I'm trusting you. هاك انتي هاد الخرجه فهمتي جات على غفله. عشيت واحد الجاكيطه وصل لي مولاها حيت يلاه بدلت ليها القب. صراحه كاينه التلفه. حنا دابا طالعين في الدريجات اول مره، هذه 4 مرات وما عمرنا طلعنا كاع تاور. حنا ضربي الدريجات ضربي. Yeah, I'm trusting you. Every time you come around make me think you my dude. Think I know you either. حنان اوه واو ليه دابا كيما الصباح ورا النيل ما عمرش يسلي. minute you walked into the room. بلاد اليوم اخر نهار دوماج. نتوما كتشوفوا الحريره. دونك جمعنا لي فاليز ديالنا. نصيحه اللي جا لاسطنبول وبغى يمشي ياكل داكشي بنين يمشي للحوانت لي صغار. لي ريستو اوكي، ولكن معرفش بعض المرات تكون الماكله ديالهم ماشي بنينه. الا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه ممكن تخليوها في كومونتير. الواحد اللي بغى يجي يبدل شويه الجو، واحد البلاصه اللي كتحسي بها مريحه جدا. وصراحه هاد الاير بي ام بي اللي خدنا يعني حدا غلطة تاور، كتنزلي من الباب كتبان لك غلطة تاور راهي هنايا. تسنى نوريكم المنظر اللي كتبان لكم من الشرجم ديال البيت. شفتوا؟ دونك دابا غادي نطلع الفوق وغادي نوريكم لا تيراس ديال الدار. المهم الشتا كتصب سي با غراف، غنسردو واحد شويه. شو نو دوماج بانش لكم كيما بحال في الصراحه. واحد خاصو يجي في الصيف ويشوف هذا المنظر الجميل اللي كتخلي دابا وراك هنايا. حنان هنا لقيت غادا نيشان كتبان لك غلطة تاور، ما غتبانش لينا من هنا حيت بقات في هاد الجهه، بقات يعني قدامي انايا دونك ما غتبانش لينا. كنتمنى يعجبكم الفلوق ديالي و الرحله ديالي لاسطنبول. الا كان عندكم شي سؤال اي حاجه ممكن تخلوها في كومونتير. نتشافوا في السفر الجاي. باي باي. Baby,
driving me wild, you're driving me so crazy. Got me acting out, got me tryna stay sober. Wanted your love and I'm out here hungover.